My dear second year back students, welcome to this global review again, which is going to be about gerund, infinitive or both. أعزائي التلاميذ مرحبا بكم مرة أخرى في هذه المراجعة العامة اللي غتكون حول gerund, infinitive or both. Firstly, what do we mean by gerund? Or what do we mean by infinitive? And what do we mean by both? شنو كنقصدو بgerund؟ شنو كنقصدو بinfinitive؟ وشنو كنقصدو both؟ We mean by gerund verb plus ing form. كنقصدو بgerund بمعنى فعل وكنزيدو ing form في الآخر ديالو. For example, read هذا البيس verb, reading هذا gerund بمعنى ضفنا ing form. Another example. Go, this is the base verb. هذا الفعل يعني في الأصل ديالو في المصدر. Going, gerund. إذا ضفنا ing form. So, reading, going, traveling, expecting, and so on. إذا هذا هو gerund. Infinitive means to plus verb. Infinitive كنقصدو بها to وكنتبع لها الverb. For example, to travel, to listen, to cry, to play, and so on. Both بمعنى كلاهما. يعني شنو هو المقصود أو الهدف من الدرس ديالنا؟ الهدف من الدرس ديالنا هو عندنا واحد القائمة أو واحد ليست واحد المجموعة ديال الأفعال. أوكي غادي نشوفوها إن شاء الله. ملي كيجي الفعل موراهم متنهضرش على الأفعال اللي عندنا في القائمة. الأفعال اللي كيجيو مور هاد الأفعال اللي عندنا في القائمة إما تياخدو gerund form بمعنى كيوليو في gerund بمعنى ing form plus الverb اللي قلت، أو لا تياخدو الانفينيتيف form بمعنى to plus الverb. ما معنى كلاهما؟ أو يقدروا ياخدو يعني كلا الحالتين، يعني إما غادي يكون موراهم gerund ولا غادي يكون موراهم infinitive. Let's take some examples. باش ناخدو بعض الأمثلة في هذا النص هذا بشكل سريع. For example, I just couldn't imagine living far away from my family. إذن عندنا الفيرب اللي هو couldn't imagine. Okay. couldn't imagine. إذن لاحظوا معايا شنو موراه gerund. Verb plus ing form. I just couldn't imagine living far from my family. يعني لم أستطع أن أتصور العيش بعيدا على عائلتي. Another example. I couldn't help thinking about my friends. عندنا هذا الفيرب هذا اللي هو couldn't help. كتلاحظوا بأن كيتبعوا gerund. ونفهم لم أستطع التوقف عن التفكير في أصدقائي، لا علاقة لها بالمساعدة. Another example. Began شنو موراها؟ الانفينيتيف to get. إذن هذا الفيرب to begin بدأ كيخص يكون موراه الانفينيتيف، وفي الحقيقة راه both كلاهما حتى gerund. إذن هي I begin to get used to city life. بدأت أتأقلم يعني مع الحياة في المدينة. Another example. Decide. Simple past decided. Decided كتلاحظوا بأني موراها infinitive to plus the verb. I decided to concentrate more on my studies. قررت أن أركز أكثر على دراستي. Another example. Stopped. لاحظوا معايا موراه gerund. وفي الواقع حتى to stop راه يقدر يكون موراه حتى الانفينيتيف على حسب المعنى اللي بغينا نعطيو. دابا نشوفو هادشي من بعد. إذن هنايا هو توقفت عن التفكير كثيرا يعني في قريتي يعني الأصلية. الverb to spend في الباست spent.
I spent time playing. قضيت وقتا في اللعب. إذن هل الفيرب اللي هو to spend اللي هو قضى خاص يكون موراه gerund. وكذلك enjoy كيكون موراه gerund بمعنى we really enjoyed having fun together. استمتعنا يعني الضحك معا. إذن هذا يعني غير بشكل تمهيدي أن نتعرفوا شنو هو gerund شنو هو الانفينيتيف فقط. القائمة اللي تكلمت عليها اللي عندنا فيها جميع الأفعال حاولت نجمعهم يعني كاملين لأن عندنا مشتتين. كاين اللي في النص اللي شفنا دابا كاين اللي في التمارين exercises كاين اللي هنا في هذه القائمة هذه. أوكي وكاين اللي بطبيعة الحال عندنا في الملخص summary ديال الدرس ديالنا. إذا راني حاولت ما أمكن نجمعهم يعني في واحد القائمة حتى بنشوفوها. في الملخص ديال الدرس ديالنا اللي كاين في الصفحة 20 هنا هاد القائمة هادي ديال الأفعال اللي كيكونوا موراهم تيجوا بالانفينيتيف. هاد القائمة هادي الأفعال اللي كيجيو موراهم كيخصهم ياخدوا gerund form. وهاد القائمة هادي الأفعال اللي كيكونوا موراهم حنا فين قلنا both كلاهما بحال إما تياخدوا يعني gerund أو لا infinitive بأن الأفعال اللي كيكونوا مورا هادو إما يكونوا في gerund أو يكونوا في الانفينيتيف. إذن هاد القائمة هادي حاولت نجمعها كلها هنايا. أولا عندنا هاد القائمة هادي اللي خاصة أولا في هاد الخانة اللي على اليسار بالجيروند وهذه خاصة بالانفينيتيف. والخانة اللي غادي نشوفو من بعد يعني كلاهما بجوج. إذن الverbs before gerunds الأفعال اللي كيكونوا قبل من gerund أو بعبارة أخرى الأفعال اللي تيحتموا عليا أنني second verb ولا الفعل الثاني يكون في gerund هما هادو. كنت imagine for example I couldn't imagine living far from you. حاولت ما أمكن نعطي أمثلة باش يعني نسوعبوا مزيان هذا الدرس. لم أستطع أن أتصور العيش بعيدا عنك. كنت حاب I couldn't help thinking about my dad. لم أستطع التوقف عن التفكير في والدي. Stop thinking too much. توقف عن التفكير كثيرا. Spend I spent too much time playing. قضيت وقتا كثيرا في اللعب. Enjoy We enjoy having fun together. نحن نستمتع بالضحك معا. Dislike She dislikes wasting time. هي تكره ضياع الوقت. I try to avoid eating fast food. أحاول أن أتجنب أكل الوجبات السريعة. Suggest I suggest having a rest. أقترح أخذ قسط من الراحة. Finish I finished working. انتهيت من العمل. Detest My sister detests lying. الأخت ديالي تكره الكذب. Don't miss watching the movie. لا تفوت لا تفوت مشاهدة الشريط. Feel like Sometimes I feel like crying. بعض الأحيان أحس بالرغبة في البكاء. Would mind or would you mind. Can you remember this expression? واش كتذكروا هاد العبارة هذه؟ باش قلت لكم حضيوا راسكم هاد العبارة هذه راه خاصة وداك الشيء باش أكدت عليها ودرتها بوحدها
هي عاودت تعاودت لنا هنايا في القائمة ديال الجيراند، لأن واخا راه شفناها في الدرس ديال الكوميونيكيشن ولا الفانكشن، ولكن راه كتجي يعني في التمارين اللي كتخص الجيراند ولا الانفينيتيف، لأن هي تعاودت مرة أخرى. راه عندنا في التمارين دابا نشوفوه، وبالتالي كما سبقنا قلنا would you mind كيخص يكون موراها gerund. So would you mind closing the window or would you mind closing the window please. إذن هل تمانع يعني غلق النافذة من فضلك. بالنسبة ل decide I decided to get married قررت أن أتزوج. We like to go on foot to work نحن نحب الذهاب إلى العمل على الأرجل، أو نحن نحب أن نذهب على الأرجل إلى العمل. dislike I dislike to say goodbye أكره أن أقول وداعا. They hate to get up early هم يكرهون الاستيقاظ أو أن يستيقظوا مبكرا. Do you want to say something؟ هل تريد أن تقول شيئا؟ أراد. Afford We afford to pay for the water bill نحن نستطيع بمقدورنا أن نؤدي فاتورة الماء even if it's expensive رغم أنها غالية. Love My brother loves to help people الأخ ديالي يحب أن يساعد الناس. Agree Do you agree to have lunch with us؟ هل توافق وافق أن تتناول وجبة الغداء معنا؟ Manage We finally managed to solve that problem نحن أخيرا تمكنا من حل ذلك المشكل. Promise Do you promise to take the children to the park؟ هل تعدني بأخذ الأطفال إلى الحديقة؟ إذن كما سبق لي قلت أعزائي التلاميذ ما فيهم شي قواعد، فقط نلقي عليهم نظرة مرة ونرجعهم فقط. الملاحظة الوحيدة الشخصية اللي ممكن نقول، وأن هنايا بعض المرات كتعرفوا بأني ملي كنضيفوا ال ing فورم من الفيرب كيعطينا اسم. سبق لي قلت هذه مرارا، يعني مثلا لم أستطع تصور العيش إلى آخره، لم أستطع التوقف عن التفكير، توقف عن التفكير، قضى وقتا في اللعب، استمتع بالضحك مثلا، هو يعني يكره ضياع الوقت إلى آخره فقط. وهنا يعني كيجي بحال الفعل المصرف، يعني ملاحظة خفيفة بسيطة يعني شخصية. قررت أن، يعني ما كاينش هنا الفعل الاسم عفوا، قررت أن أتزوج، أحب أن أذهب إلى العمل على الأقدام، أكره أن أستيقظ، وخا نقدر نقولوا في التعبير أكره الاستيقاظ، إذن أكره أن أستيقظ. هذه الملاحظة خفيفة هذا، ولكن ما تعتمدوش عليها، ربما ما تنفعكم شيء، فقط يعني نحاول ما أمكن أننا نرجعوا. أما بالنسبة للقائمة اللي عندنا يعني في بوث من كلاهما موراها الأفعال هادو اللي كيجيو منهم إما gerund ولا infinitive، عندنا begin بدأ، I begin revising or you should begin revising your lessons or you should begin to revise your lessons. يجب عليك أن تبدأ في مراجعة الدروس فقط. Continue walking or continue to walk استمر في المشي. She likes swimming or she likes to swim هي تحب السباحة. هي تحب السباحة أو هي تحب أن تسبح. Love helping people I love helping people or I love to help people أحب مساعدة الناس أو أحب أن أساعد الناس.
try speaking English or try to speak English يعني حاول أن تتكلم الإنجليزية. They have started searching for a vaccine or they have started to search for a vaccine. هم بدأوا في البحث عن لقاح. I prefer traveling by train or I prefer to travel by train. أفضل السفر أو عبر القطار. My friend hates dancing or my friend hates to dance. صديق لي يكره الرقص. She pretends feeling sick or she pretends to feel sick. يعني هي تتصنع أو تتظاهر بالإحساس بالمرض. Stop taking up drugs. هنا هي توقف عن التدخين أو توقف عن أخذ أو التعاطي للمخدرات. or I stopped taking up drugs. توقفت عن التعاطي للمخدرات مثلا. وبالنسبة لتستوب أنا نكتبها هنايا باش تعرفوا المعنى علاش دليت ثاني عندها معنى آخر إلا مشات تكون بالإنفينيتيف. For example, stop to smoke. For example, when I was driving home I stopped to smoke. قلت هنا ملي كنت غادي بالسيارة للدار راجع للدار بالسيارة توقفت باش ندخن يعني purpose من أجل التدخين. هنا المعنى اللي هي من أجل. وكاين هنا يتوقف عن التدخين. اوكي اذا لاحظوا معايا الفرق. لذلك قلنا ما عندهمش قاعده. هنايا بشكل سريع غير باش تعرفوا يعني كتمرين بسيط باش تعرفوا شنو هذا. The boy began واش crying واش to cry واش both. الا جينا نرجعوا للقواعد تلقاو بان يعني سي اللي هو both. The boy began crying or the boy begin to cry. كلاهما بحال. الطفل بدأ في البكاء أو بدأ البكاء أو بدأ يبكي حينما الأم ديالو يعني تركته في الروض بمعنى لا كريش. اللي قلنا would you mind بلا ما نطولوا would you mind كتعرفوا بأني خصها موراها gerund تكلمنا عليها مرارا. إن would you mind waiting for a few minutes. هل تمانع أن تنتظر لبضع دقائق. Have you finished واش using ولا تيوز لا both. both بجوجهم so we can say have you finished using or have you finished to use the computer. هل انتهيت من استعمال الحاسوب أو هل انتهيت على أي ناش نشوفوا معنى آخر. هل انتهيت من أجل استعمال الحاجة يعني واش ساليتي باش تاخذ أو باش تستعمل الحاسوب. إذن we expect واش hearing ولا to hear ولا both. A expect كل مرة gerund. We expect hearing from you or from him very soon. يعني ننتظر أو نتوقع أن نتوصل بأخبار منك قريبا. 5 Tom has given up واش smoking ولا to smoke ولا both. 5 خاصها فقط gerund. اوكي بحال to stop smoking اللي قلنا ماشي توقفي من أجل التدخين to smoke لا. إذا مادام المعنى ديال to give up هي to stop المعنى توقف عن تخلى عن to leave to quit كما سبقنا قلنا. إذن توقف عن التدخين so Tom has given up smoking. My dear students, thank you very much for this session. I hope to see you soon inshallah in another review and other class. إلى اللقاء وشكرا على حسن الإصغاء ونتمنى نشوفكم إن شاء الله في مرة أخرى في درس جديد. إلى اللقاء. باي.